بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على النبي. وزاده رباطا وسلكا من زاد صلاة عليه صلى الله عليه وسلم. ما أنزل الله من داء إلا وأنزل معه دواء. علاج السعال الديكي بالأعشاب. يؤكل التمر لمدة شهر فقط لا غير. بمشيئة الله تعالى هنتكلم في الحلقة القادمة عن علاج الحروق بالأعشاب. فضلا وليس أمرا عليك الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس وأن تضغط لايك وكل حاجة حلوة. دمتم بخير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.